السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غنشرح لكم ان شاء الله واحد البروجي اللي تبارك الله زوين بزاف، اللي لا تبعتوا معنا من الاول حتى الاخر ان شاء الله اكيد غادي تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه وغادي تستافدوا بزاف. نتمنى انكم تتبعوا من الاول حتى الاخر ومرحبا بكم. اولا نقدم لكم راسي، معكم ياسر بنيس، انتربرونور في لا سوسيتي فورايفر. هاد السميه هادي، هاد الشركه هي واحد الشركه عالميه الا نقول لكم، هي كاينه فورايفر وكاين واحد الجروب سميتو ايجلز نو ليميت. هاد الجروب هذا هو اللي غندوي لكم عليه تبارك الله بزاف، هو اللي كتشوفوا دابا هنايا. هاد الجروب هذا اللي تبارك الله كيسهر لكم على النجاح ديالكم وكيسهر على النجاح ديال الجروب تبارك الله كامل. هاد لا سوسيتي هادي كما قلت لكم هذا هو المؤسس ديالها ريكسمون. بدا بروجي في 1978، دابا حاليا عنده 39 سنه، خدم مع اكثر من 12 مليون ديال الناس في العالم كامل. عاد زائد انه دار براءة الاختراع ديال لالوي فيرا اللي هي واحد النبته اللي غندويو عليها دابا شويه. عاد زائد خدا السوق العالمي بنسبه 93%، وكما كنعرفوا على 93% يعني محتكره السوق كامل، يعني با كونكورونس. بدا بروجي ديالو في اريزونا في ميريكان، اللي صاوب واحد لو سياج تبارك الله اللي كبير بزاف اللي كان في اريزونا، زائد انه دار واحد المعمل اللي كبير. كما كنعرفوا على اي دوله كتدخل، اي شركه كتدخل شي بلاد كدير المقر ديالها في العاصمه. كما هنايا دخلات في بزاف اكثر من 172 دوله. كما كتشوفوا هنايا لي سياج اللي كاينين في ديال الشركه: فيتنام، جابون، تركيا، اسكندنافيا، باراغواي، بزاف ديال الدول. وتا حنا كان عندنا الحظ باش دخلات عندنا المغرب ودارت المقر ديالها في العاصمه. كما كتشوفوا هنايا المقر اللي كاين في الرباط، دخلات الشركه في 2006 ودارت المقر ديالها في 2007. عاد زائد انها مصادقه عليها من طرف وزاره المغرب، وماشي غير في المغرب، مصادقه عليها في اكثر من 172 دوله. وواحد الحاجه اللي كتعجبني بزاف هو انها دايره الكارونتي ديالها في واحد المده ديال 30 يوم. كما كنعرفوا على 30 يوم يعني ثقه في المنتوجات ديالها اللي ما كديرهاش اي حاجه، مثلا فارماسي ولا مرجان ولا شي ماغازان كيما بغا يكون ما كيديرش الكارونتي ديال لي برودوي كونسومابل. الشركه ديالنا ثقه في المنتوجات ديالها ودارت الكارونتي ديالها في واحد المده ديال 30 يوم. هذه هي النبته اللي دويت لكم عليها اللي سميتها لالوي فيرا. والالوي فيرا كما كنعرفوا عليها دو عليها بزاف ديال العلماء، دو عليها جمال السقلي، ما سميتو الدكتور الفايد، ليلى حديوي، بزاف ديال العلماء وكتبوا عليها. كاين قال عليها النبته الذهبيه، ملكه النباتات وبزاف. الشركه ديالنا شاده السوق العالمي بنسبه 93%، تقريبا شاده الاراضي تقريبا اكثر من 10000 هكتار ديال الاراضي اللي شاده. عندنا معمل واحد اللي كاين في اريزونا اللي كيصدر لاكثر من 172 دوله. هذا المعمل هذا ولا نوريكم دابا في واحد لا فيديو اللي هو هذا. هنا تقريبا شادين اكثر من 10000 هكتار ديال الاراضي. شاريه الاراضي وشاريه السماء. علاش؟ باش ما دوش شي طياره اللي تلوث لها الجو ولا شي حاجه. كما كتشوفوا هنا متخصصه بالزراعه، ومعمل تبارك الله كبير بزاف اللي كيخدم بزاف ديال الناس اللي كتشوفوهم هنايا فرحانين في خدمتهم. هنا كيغسلوا النبته، كيحيدوا لها داك الغشاء الاخضر، كيخليو غير داك الهلام اللي كاين الوسط. هادو لي برودوي اللي كاينين هنا، طريقه هادو لي لابوغاتوار اللي كاينين. طريقة التسويق اللي كنعرفوها حنا جميع، مثلا كما نعطيكم مثلا على سبيل المثال التليفون الا بغى يجي، الا بغينا حنا نشريوه كنشريوه من واحد محل في المغرب. يعني ما يمكنش نشريوه من كوريا فين كيتصاوب تليفون مثلا سامسونج. ملي كيتصاوب كيدوز عن طريق ترونسبور ليكسبور، كيدوز عن طريق البوبليسيتي، الغروسيست، دومي غروسيست، ديتايون، عاد كيوصل لك هنايا، عاد كيوصل عند الكونسوماتور فينال. الشركه ديالنا هادشي كامل اللي كيدوز، يعني ملي كيبدا من عند الشركه
اللي عند الكونسوماتور فينال، كنلقاو ان 70% اللي تزادت على الكونسوماتور فينال. يعني مثلا تليفون كيتصاوب بواحد 1000 درهم، الكونسوماتور فينال بشحال ياخدو؟ بواحد 5000 ولا 6000 درهم، كتزاد عليه واحد 70% عند من هاد الضرائب، العمال، كرا، ترونسبور، ليكسبور، بوبليسيتي وما ادراك ما البوبليسيتي. الشركه ديالنا ضربات على هادشي كامل، خلات لينا شنو؟ خلات لينا لونتربرونور فينال هو الوسيط الوحيد اللي كاين ما بين الشركه ديال فورايفر حتى الكليون. وهذا الوسيط هذا اللي كتشوفوه هنايا مغلق كياخد 70% ديال الارباح، زائد انه كياخد لي برودوي ناقصين ب 15 حتى 48%، والكلي وعاد كيوصل لو كليون فينال. داكشي علاش حنا لي برودوي عندنا رخاص بزاف. يعني ما عندنا، يعني ما الشركه ديالنا هي اللي كتكلف بجميع الوسائط وداكشي كامل، يعني ما عندهاش شي مداخيل ولا شي حاجه. وكما كنعرفوا على اي بروجي الا بغيتي تبداه هنا في المغرب، خاصك تلقى واحد راس المال اللي كبير بزاف، فايت 2 المليون، فايت 20 مليون كاع الا بغيتي تاخد ارباح كبيره. البروجي ديالنا اللي كتبدا بواحد 6000 درهم، هاد 6000 درهم كتشري بها واحد المجموعه ديال لي برودوي من الاختيار ديالك انت. هاد المجموعه ديال لي برودوي هادو الجروب ديالنا ايغلز نو ليميت كيعاونك باش تبيعهم في واحد المده وجيزه. هاد ملي كتبيعهم لونتوراج ديالك، اول حاجه بعدا لي برودوي مصادق عليهم من طرف وزاره الصحه، عندهم بزاف ديال الشهادات، من بينهم الشهاده ديال ان المنتوج الماده الاساسيه مناش مكون هو الالوي فيرا. هاد الشهاده ديال الحلال معروفه. هاد الشهاده ديال كلوتي فري اللي كتعجبني بزاف، كتعني ان المنتوج عمره ما تجرب على الحيوانات. وكما كتشوفوا هنايا 6000 درهم ملي كتدخلوا ب 6000 درهم كتحسب لك واحد جوج ديال لي سي سي. هاد لي سي سي اللي كيس كريدي كيتسماو هما العمله ديالنا حنا في العالم كامل، كنسميوهم حنا نقيطات، هما لي بوينت كيس. هاد لي بوينت كيس ملي كتدخلوا لهم هما اللي كيعاونوك باش تطلع في لي كراد. هذه الطريقه، واحد الطريقه اللي زوينه بزاف. ملي كندخلوا مع الشركه كدار معاك واحد لا فيت دو ديماراج، هي اللي كتعاونك بزاف باش كتبيع لي برودوي، كترجع 6000 درهم ديالك وكتربح فوق منها واحد القدر ديال الفلوس، تقريبا جاي واحد 2000 درهم. لو بلان دو رينيميراسيون اللي كاين الا بغيتي تطلع في لي غراد، الشركه ديالنا عاطياك 3 ديال الانواع ديال الربح. اول حاجه ربح على لي برودوي. ملي كتدخل مع الشركه كتحسب لك واحد جوج ديال النقيطات، مباشره كتطلع في لو غراد الثاني اللي كيتسمى انيماتور ادجوان. اون فوا كتطلع لو غراد الثاني كتولي عندك جوج ديال النقيطات، كتسمى انيماتور ادجوان، كتاخذ لي برودوي ناقصين ب 35%، واي واحد بارطاجيتي معاه لافير كتعطيك الشركه عليه واحد 20%. وإلا بغيتي تدخل غير بنقيطه وحده كتدخل ب 3000 درهم، هذه انا ما كندويش عليها. كتدخل بواحد 3000 درهم كتحسب ناقص 15%، واي واحد كيدخل معاك كتحسب لك 15% عليه. هذه انا ما كندويش عليها، في الاخر تعرفوا علاش. اون فوا كتوصل 25 نقيطه، هانتوما تشوفوا شحال كل واحد شحال كيربح. اون فوا كتوصلوا ل 25 نقيطه، 25 نقيطه كتولي انيماتور، كتولي تخلص ما بين فايت 6000 درهم. لي برودوي ناقصين ب 38%، واي واحد كيدخل معاك كتاخذ عليه 23%، كتصيفط لك الشركه في الكونت ديالك. اون فوا كتولي ماناجر ادجوان، خاصك تكون جمعتي 75 نقيطه، كتولي تاخذ كل شهر بلوس دو 12000 درهم، عاد زائد انك تاخذ لي برودوي ناقصين ب 43%. واي واحد كيدخل معاك كتبارطاجي معاه لافير وكيعجبو البروجي كتعطيك الشركه واحد 28%. والنهار ملي كتوصل ماناجر 120 نقطه كتولي تاخذ اكثر من 20000 درهم، كتاخذ لي برودوي ناقصين ب 48%، نقول نص بالنص. واي واحد كيدخل معاك كتعطيك الشركه واحد 35%. كيفاش كدير لي 4 سي سي ديالك باش ملي كتدخل مع الشركه خصك ضروري دير 4 سي سي. باش كدير 4 سي سي كديرها بواحد 3 ديال الحوايج. اول حاجه لو ريكروتمون هو الاحتضان. اي واحد كتبارطاجي معاه لافير كيعجبو البروجي
كيعجبو البروجي كيدخل معاك، يعني كتعرض عليه، ماشي انت اللي كتشرح ليه. الجروب ايجل نو ليميت هو اللي كيشرح يعني مثلا اي واحد دخل كيبارطاجي مع الناس ديالو، كيعرض عليهم لشي كافي. الجروب كيديبلاصا عندك حتى البلاصه فين كتسكن، مثلا في اي مدينه كانت كيديبلاصا عندك حتى لعندك، وكيشرح لك الناس ديالك، واي واحد عجبو البروجي كيدخل عندك انت، ماشي عندي انا. هادي وكتعطيك الشركه على كل واحد، كتعطيك الشركه واحد 20%. تاني حاجه لا كونسوماسيون، اي واحد كيكونسومي دونتيفريس، شامبوان، ستيك ديودورون، يعني حنا ديما كنكونسوميو هادشي اللي عندنا حنا ديما في الحمام. هادي يعني حنا ديما كنكونسوميو لي برودوي. تاني حاجه الا سولتكم واحد السؤال، واش كتعرفوا شي ناس مرض بالسكر، الضيقه، الطونسيون، تساقط الشعر، حب شباب؟ واش كتعرفوا شي واحد غليظ باغي يضعف؟ واش كتعرفوا شي واحد ضعيف باغي يغلط؟ كتعرفوا شي واحد تبارك الله كياكل مزيان عنده شي كريشه باغي يحيدها؟ يعني هاد المشاكل كاملين هما مشاكل العصر، هما اللي كنعانيو منهم. يعني اي واحد كتبارطاجي معاه لافير، يعني كياخذ من عندك لي برودوي، اون فوا كتعطيه باش يجرب، كياخذ من عندك لي برودوي. حنا ما كنبيعوش يعني ولكن كنصحوا الناس بلي برودوي، اي واحد كيجي كيتشكى لك كتنصحو باش باش يجرب لو برودوي، وكيولي يشري من عندك. هذه الطريقه الاولى باش كدير 4 سي سي ديالك. يعني 4 سي سي كدار بثلاثه ديال الحوايج، يعني كتلقى راسك كل شهر كتلقى راسك 4000 درهم في الجيب. ثاني حاجه باش كطلع انيماتور كتشد اكثر من 6000 درهم. الا سولتكم واحد السؤال في لي كونتاكت ديالكم، واش كتعرفوا شي 5 ديال الناس يقدروا يدخلوا معاكم؟ ساهله، غتبارطاجي مع الناس اللي كتعرف، يعني ما تسناش شي واحد يدخل معاك، ولكن غتبارطاجي معاه داكشي اللي انت كدير. كما انا كنبارطاجي معاكم، يعني 5 ديال الناس مثلا بارطاجيتي معاهم غيدخلوا معاك. اي واحد دخل معاك هو دار 2 ديال النقيطات كما درتي انت النهار الاول، 2 ديال النقيطات تحسبات ليه هو وتحسبات لك انت، يعني 2 في 5 10 ديال النقيطات زائد 2 ديال النقيطات ديالك انت، هي 12 نقطه لقيتي راسك دايره. الا دار كل واحد في هادو دار نفس داكشي اللي درتي انت، يعني كل واحد في هادو دخل معاه 5 ديال الناس، هاد الناس هادو 5 الا دار كل واحد فيهم نقطه وحده، كتلقى راسك درتي 25 نقطه. 5 في 5 25 نقطه، هي وليتي انيماتور، وليتي كتشد 6000 درهم. هادي انيماتور. الا بغيتي تولي ماناجر ادجوان كتعاون مع 3 ديال الناس من اصل هادوك 5 ديال الناس اللي دخلتي معاك النهار الاول، كتعاون معاهم باش تاهم يوليو بحالك دي زانيماتور، يوليو هما يشدوا 6000 درهم. هذا ولا عنده 25 نقطة 25 نقطة 25 نقطة مباشرة، 25 في 3 كتساوي 75 نقطة، وليتي انت كتشد 12000 درهم. اون فوا كتبغي تولي ماناجر كتلقى راسك انك تعاونتي مع 2 ديال الناس باش يوليو بحالك دي ماناجر ادجوان زائد ماناجر ادجوان 150 نقطة، لقيت راسك انك في 120 نقطة، وليتي كتشد اكثر من 20000 درهم. هنايا كاين بزاف ديال الناس اللي فاتوا لو غراد ماناجر، بحال مثلا هاد السيد هذا هو الماناجر ديالي يوسف عبيده، كاين هاد السيد هذا العافيه، كاين هاد السيد هذا، هادو كاملين كانوا عندهم كاين اللي باقي في الخدمه ديالو اون ميم طون فور، كاين اللي ديميسيونا من الخدمه ديالو، بحال مثلا هاد السيد هذا ايوب فخر ديميسيونا من الخدمه ديالو، كان استاذ. هاد السيد هذا كان موديليست، هاد السيد هذا عنده ليسونس في الديزاين جرافيك، هاد السيده هادي كانت خدامه في اتصالات المغرب، هذا كان عنده سناك، هذا كان خدام في الجندرمري، هذا باقي حتى الان كيقرا في لافاك، وهذا كان بونكي. بزاف هاد الناس هادو كاملين كانوا ماناجر، وصلوا الماناجر اكثر من 20000 درهم. هاد السيد هذا هو الماناجر سفير، هو الاول حاليا في المغرب. هاد السيد طه العلوي عنده فضل كبير علينا تبارك الله، متواضع، واحد السيد اللي كنفتخر به انا وتقريبا ماشي غير انا، راه المغرب كامل كيفتخر به، منجح معاه اكثر من 10000 واحد في ليكيب ديالو. هادي اللي هو هذا. ما كايناش غير ماناجر. الشركه ديالنا دايره تكافؤ الفرص، مع تكافؤ الفرص يعني
ماشي ضروري انني انا كندخل معايا الناس ومشي نعاس ونتسنى الناس هما اللي يطلعوني. لا، الشركه ديالنا كتقول لك اي واحد دخلتيه الا خدم هو اكثر منك راه هو غيفوتك في الارباح ويفوتك حتى في الكغاد. كيفاش هاد القضيه؟ انك ان فوا كتوصل ماناجر كتولي تفكر انك تطلع معاك دي ماناجر. اذا طلعتي معاك ماناجر واحد مباشره كتولي ماناجر ليدر. ماناجر ليدر كيشد اكثر من 3 مليون. اون فوا كتولي ماناجر سينيور خاصك تطلع معاك جوج ديال لي ماناجر فايته 4 المليون. اون فوا كتولي ماناجر اسور، ماناجر اسور راه فايته 9 ديال المليون. الماناجر خاصك تكون طلعتي 5 ديال لي ماناجر. اذا طلعتي معاك 9 ديال لي ماناجر وليتي ماناجر سفير فتي 17 مليون في الشهر. وهكذا كاينه سفير ديامون، كاينه ديامون، كاينه دوبل ديامون، وهكذا. هنايا واحد الطريقه الا بغيتي دير الطوموبيله ديالك كتسمى فوريفر تو درايف بلون ميريت. الا درتي في ظرف 3 شهور النيفو الاول، الا درتي 3 شهور انت وليكيب ديالك 150 نقطه كتعطيك الشركه في ظرف 3 سنين 4400 درهم. الا درتي في ظرف 3 شهور 225 نقطه كتعطيك الشركه 6600 درهم كل شهر في ظرف 3 سنين. الا درتي 3 شهور متابعه 300 نقطه في النيفو الثالث كتعطيك الشركه 8800 درهم كل شهر في ظرف 3 سنين. النيفو الاول كتجمع لك واحد 17 مليون، النيفو الثاني تقريبا حسبوها تجمع لكم واحد 24 مليون، النيفو الثالث غتجمع لكم واحد 36 مليون. هادو كتاخذوا بهم اما الطوموبيله ديالكم، اما كتاخذوا بهم الدار ديالكم، اما كتخبيوها في الزليجه كما كنعرفوا حنا في المغرب. هادو الامثله ديال الناس اللي خادوا الطوموبيله ديالهم، من بينهم طه العلوي اللي خدا الطوموبيله ديالو باسات سي سي ديالو في مده عامين ديالو مع الشركه. هنا سي عبد الواحد تا هو كذلك عامين ديالو مع الشركه خدا الطوموبيله ديالو مرسيدس. هنا كما كنعرفوا ما عرفتش واش كيعجبكم لي فواياج انترناسيونال ولا ناسيونال. هنايا دي فواياج اللي كنت مشيت معاهم تبارك الله، دي فواياج اللي واعرين بزاف. كما نوريكم هنايا واحد لو فواياج. هنا واحد لو فواياج تبارك الله اللي كان زوين بزاف.
هذا كان الفواياج اللي كان في مراكش. هذا اول فواياج كنت مشيت معاهم ليه. كما كتشوفوا هنايا بزاف ديال لي فواياج اللي دوزت معاهم. هذا اخر فواياج كنا مشينا ليه، فواياج ديال طنجي. كنا مشينا والغوص وواحد التجربه اللي رائعه. هادو دي فواياج انترناسيونال. هاد لي فواياج هادو كدير لك شركه فواياج اول حاجه غراتويتمون تو فري بايي. هاد الفواياج هذا اول حاجه كدي معاك ان انفيتي دو بلوس. تاني حاجه كتعطيك الشركه ما بين 5000 درهم حتى ل 3 المليون ارجون دو بوش على حساب الفواياج. رابع حاجه هي ان قبل ما ترجع لبلادك كتعطيك الشركه كدير لك واحد الاحتفال اللي كبير بزاف، هو اللي غتشوفو دابا. هاد الاحتفال هذا اللي كيتسمى الجلوبال رالي، اللي كيتعطاو فيه تشامبيونز بونوس، هما لي بريم ديال 13 موا. طه العلاوي خدا الشيك ديالو في 2012 في بودابست، خدا 18 مليون مغربيه. هنايا في 2013 خدا 10 المليون مغربيه في هاواي. هنايا في 2016 العام اللي فات خدا في جوينسبورغ، خدا 11 مليون مغربيه. وهنا هاد العام في 2017 خدا 14 مليون مغربيه. يعني الا نجحتي معاك الناس اكيد غادي تنجح حتى انت. هذه هي النصيحه اللي كنسمع من شحال هذه، ودابا باقي كنسمعها. يعني حاولوا تبغيو الخير للناس الا بغيتي الخير لراسك. بقات واحد لا سوربريز اللي خليتها لكم. هاد لا سوربريز هادي ملي كتدخل مع الشركه كتلقى الا دخلتي دابا مع الشركه عندك ان فواياج لتركيا. اون فوا غتولي ماناجر من هنا لشهر 9 ان شاء الله. غتولي عندك فواياج تركيا فابور 7 جور تو فري بايي. سوربريز الثانيه ملي كتولي ماناجر في الاخر ديال شهر 9، يعني في شهر 10. في شهر 10 عندك واحد الاحتفال اللي كبير بزاف غيكون في شهر 10. غيتعطى فيه الكراد ديال الماناجر فوق هادي، ومن وغيديونا غيهزونا في هادي ليموزين هامر من لوطيل 5 ايطوال. غيديونا حتى البالي دي كونغري اللي كاين في مراكش. غيهزونا في هاد الليموزين هامر. تبارك الله يكون واحد النهار احتفال رائع بزاف. يعني حاولوا تستغلوا الفرصه دابا باش نخدموا معاكم ان شاء الله في شهر 11 من هنا لشهر 10. هادي واحد التصويره كتعجبني بزاف، كتقول لك il faut travailler pour vivre non vivre pour travailler. شوفوا حنايا شنو كنديروا، واش كنعيشوا باش نخدموا ولا كنخدموا باش نعيشوا؟ كتشوف هاد السيد هذا شي الطريقه كيفاش جالس، شوف فاش كيفكر في المشاريع وفي بزاف ديال الحوايج. باغ كونطخ هاد السيد هذا موظف، هذا مقاول وهذا موظف فاش كيفكر في طرف ديال الخبز. كنعرفوا على ان سالاري راه ديما كيفكر في طرف ديال الخبز وفي الشياطه اللي كيعطيه هاد السيد هذا. هذه واحد الحاجه خليتها لكم حتى الاخر مفاجاه. كما قلت لكم انكم ملي كتبغيو تدخلوا مع الشركه كتدخلوا بواحد 6000 درهم. 6000 درهم الشركه ديالنا ملي كملات 10 سنين في المغرب ضربات على 6000 درهم وخلات لينا 3689 درهم باك بروموسيون. هاد الباك هذا كيتعطاو فيه واحد 28 برودوي من لي توب ديال لي برودوي اللي كيتباعوا في الشركه. وزائد هاد 28 برودوي وسط منهم كاينين دي 5 ديال لي برودوي غراتويتمون. وهاد لي برودوي هاد الباك هذا اللي خايب فيه هو جوسكا ريبتور دو ستوك. يعني الا كنتو فعلا باغيين تبدلوا حياتكم حاولوا تستغلوا الفرصه ديال هاد الباك هذا. 3700 درهم راه والو، يعني ماشي يعني باش تبدا بروجي ديالك اللي تبارك الله كبير بزاف وانترناسيونال. 3700 راه دغيا تسلفوها. راه انا كنت تسلفتها باش بديت البروجي. مرحبا بكم معنا. بقات حاجه وحده ندوي لكم شويه على لي برودوي. هذه لا غام ديال لي برودوي كاين اكثر من 200 برودوي اللي كاين في المغرب اللي داخل المغرب. هذه هي النبته اللي دويت لكم عليها انها نبته لالوي فيغا الباربادين سيسميلر اللي كتكبر في 4 البلايص في العالم، في مكسيك، تكساس، اريزونا وجمهوريه الدومينيكان. هذه النبته هذه كما قلت لكم ان فيها اكثر من 350 نوع. النوع الوحيد اللي حنا كنستعملو هو الباربادين سيسميلر. عند بين المزايا اللي كاينه موازنه للجسم، مهدئه، مرطبه للجلد، تساعد على التئام الجروح، مضاده للالتهاب، الحكه، يعني كداوي اي مرض طاح لك على بالك كما بغى يكون.
عندها بزاف ديال الشهادات كما دويت لكم في الاول. من بينهم هاد الشهاده ديال وزاره الصحه، يعني مصادقه عليها من طرف وزاره الصحه ديال المغرب. هاد الشهاده ديال ديرماتيست، الناس اللي كيقولوا انهم فيهم الحساسيه ديال الجلد، هاد الشهاده كتقول لك انه ماشي مشكل، يعني ما تضركش، بالعكس غادي تنفعك وغادي تداوي لك الجلد ديالك. هاد الشهاده ديال الحلال، يعني مكايناش شي حاجه اللي محرمه في الدين ديالنا في هاد لي برودوي. هاد الشهاده ديال سميتو المجلس العالمي ديال لالوي فيغا. هاد الشهاده ديال البيع المباشر كما كنعرفوها. ما دويتش لكم على هاد الشهاده ديال نون تيستي بار لي زانيمو، يعني ما عمره ما تجرب على الحيوانات، يعني شي حاجه اللي بيو 100%، يعني الا كليتيها الا ما نفعتكش ما تضركش. هادي لا كاين بزاف ديال لي غام، كاين لي غام ايجيان ديال اللي حنا كنستعملو ديما في الحمام ديالنا، بحال صابون دونتيفريستيك ديودورون. كاين لي باك سوان ديال لابو. كاين لي كومبليمون اليمونتير اللي كيداويو اي مرض طاح لك على بالك. هذا ندوي عليه، هذا كيعجبني بزاف. هذا واحد البرودوي اللي تبارك الله انا عندي اكثر من 5 شهور، تبارك الله كيدوز 6 شهور الا استعملتيه استعمال فردي. هاد الدونتيفريس هذا تبارك الله تكلاسه هو الاول عالميا. طبيعي 100%، فيه لالوي فيغا والنعناع والعقبر اللي هو العسل الحر. هاد البرودوي هذا طبيعي، طبيب ما تعاودش تقرب ليه ديال السنان، يعني شي حاجه اللي طبيعي وكيحيد لك جميع المشاكل ديال التا وديال الفم وديال هادي. وعاد واحد الحاجه اللي ما فيهش الفليور هي واحد الحاجه اللي سامه اللي كدير السرطان على مستوى اللثه ديالنا. هذا بالنسبه للعيادات. هذا واحد البرودوي ديال ليكرون سولير. كما كنعرفوا على ليكرون سولير المينيموم واحد 150 درهم كيدير. اول حاجه اباز داكوا، يعني ديال الماء، يعني كل ساعتين خاصك ديرو. هو صغير، فيه 28 مليلتر. الا خديتي جوج كيديروا 150 درهم. الا خديتي هذا فيه 50 مليلتر كيدير 200 درهم. ديالنا حنا فيه 118 مليلتر وكيدير 211 درهم. يعني فين اللي غلاو، زائد ان ديالنا حنايا اباز دالوي فيغا وكديرو اون فوا باغ جور، يعني كيدوز لك مده 24 ساعه. وكيديروه الرجال وكيديروا حتى العيالات، كيديروا العيالات وكيديروا حتى الرجال. علاش؟ حيت كيخترق الطبقه الثالثه ديال الجلد وما كيبانش في الوجه. هذا واحد البرودوي اللي كيعجبني بزاف ندوي عليه. هذا لابسوربونسي كيمتص جميع الميكروبات اللي كيكونوا في الذات، كيساعد على الحيويه ديالك، كيخفض نسبه الكوليسترول في الدم. كيساعد الناس اللي كيكونوا كيكميو باش ما يبقاوش يكميو. علاش؟ حيت ما كيكونش عندهم فيتامين سي في الذات ديالهم. هذا فيه غني بالفيتامين سي. هذا طبيعي 100%. شنو فيه الفيتامين سي، فيه الالوي فيغا، فيه سميتو العسل الحر، وفيه حتى الخرطال. وكيساعد على كيقوي المناعه ديال البرد، الناس اللي كيكونوا كيمرضوا برواح بزاف. هذا واحد الباك اللي كيتسمى ديتوكس. هذا الباك هذا كينقص ما بين 5 كيلو حتى 10 كيلو في ظرف 9 ايام. هذا الباك هذا الا تبعتيه طبيعي 100%، فيه 5 ديال لي برودوي 100% ناتوريل. هاد الخمسه ديال لي برودوي سون بروغرام، هادو على شكل بروغرام ماشي ريجيم. هذا كيتبعوه في ظرف 9 ايام، كينقص لك البوزوان ديالك، يعني حتى ل 10 كيلو. وميرسي بور فوتر اتونسيون. وإلا كان شي سؤال تقدروا تتواصلوا معايا عن طريق فيسبوك ولا باغ واتساب.